كيف ما عودناكم دائما الجديد والجديد وبمكونات طبيعية 100% بدون مواد حافظه كتأذي البشرة. اذا الجديد ديالنا هو كريم التين الشوكي. كنعرفوا بان زيت التين الشوكي هو من اغلى الزيوت في العالم. كذلك عندنا gommage بذور التين الشوكي. هذا جاء نتيجة العديد من السيدات اللي طلبوه، كيقول لك ودي راه عندنا ال gommage، فالله يخليك ديروا لنا كريم التين الشوكي باش يكون عندنا واحد ال pack كامل للصيف. يعني غيكون عندنا غسول بجل الالوفيرا خاص بجميع انواع البشرات، عندنا كريم التين الشوكي، وعندنا ال gommage ديال التين الشوكي. كريم الكولاجين النهاري كذلك هذاك رائع، كل الجديد كلشي تياخذوا هذاك بدون استثناء. اذا الجديد ديالنا هو هذا. كذلك عندنا السيروم ديال سيروم للشعر المتقصف والمتجعد، نتمنى تجربوهم راهم رائعين وثمن جد مناسب.